بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم على بركة الله تم إكمال غرفة أخونا الغالي وسام من أهالي البصرة. اليوم الغرفة طبعا طابقين، 6 أبواب، الصبغ مالتها أبيض حراري، الصاج مالتها 5 ملم، الشغل مالتها درجة أولى. البيبان ستايت اليوم، بيبان النص مال الكنتور ستايت والزاوية تمام ستايت. عندنا هذا الديكور الثاني التركي داخلي، قرب عليه وسام صور لنا اياه. تمام. عندنا هاي باب داخلية ايضا قاصر. شوفنا بعض التفاصيل الغرفة. بيبان اثنين زاوية هم ستايت، تلاقي هنا ديكور تركي كامل داخل هناك، تلاقي ايضا هنا. وسام صور لنا هذا ال spot light، اليوم موديل ال spot light جديد. انزل لي على الباب هنا. كوميديان غير شيء اليوم على الطرف. ايضا هناك الشازون اليوم شازونة ملكية، ولون الدوشمة ذهبي ونيلي، فشي مميز عن باقي الالوان. دوار يجي هدية ويا الغرفة، وميز أحذية. الغرفة 8 قطع أو 9 قطع، ما عدا الشازونات احنا نشتغلها 9 قطع تقريبا. العنوان مالتنا النجف ناحية الحيرة، السعر مالتها 3.5 مليون. لا تنسون الاشتراك بقناة حمود النداوي وتفعلون الجرس. أتمنى ينال إعجابكم. بس طفي لي الإنارة وعلق لي إياها. تمام. هذا بيه حركة ثانية.